منو مثلي يحب هاي المناظر، أجواء الكريسماس، راحة نفسية، ما شاء الله عبالك تحف فنية. من يجي واحد لهذا المكان نفسيته ترتاح الصراحة، لأن بلشوا بأجواء الكريسماس يعني من شهر العاشر. وهذا همين بابا نويل همين يستقبلنا بالباب، وأجواء تجنن تبلش من شهر العاشر طبعا لنهاية السنة، على مود الناس تجهز للكريسماس، يعني تشتري وتخلي ببيوتها. من هسه بلشوا يعني يجهزون للكريسماس على مود الناس تشتري. وهذا بابا نويل يستقبلنا بنفسه، إن شاء الله ينطينا وينطيكم من عطايا هاي السنة. الصراحة أنا هواي أحب هاي الأجواء، هاي الشتا هنا أحلى شي بالشتا الكريسماس، لأن يبلشون من الشهر العاشر، لأن مثل ما تعرفون الجو هنا مطر شتا تقريبا ماكو شمس، وهم الصراحة يساعدون نفسهم بنفسهم، يعني من هسه يبلشون يجهزون. من تطلع مرة بالشارع بهاي المكانات مناظر ترد الروح، تحكس الجو البرة كله سبحان الله، يسعدون نفسهم بنفسهم. إذا شفتوا الفيديو للنهاية هواي أشكركم، إن شاء الله استمتعتوا بهاي المناظر، ولا تنسوني من اللايك والاشتراك.